القهوة من وقت حاب قهوة من تاريخ العاب هيا نمرح هيا نلعب هيا نشاهد كل جديد. ازيكم يا اصحابي؟ ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ الله، ايه اللعبة الجميلة دي؟ دي ايه؟ ها؟ اصحابي؟ الله، ده في حاجات جميلة، ده مطبخ والوانه جميلة قوي، بس لسه هو جوه مش شايفينه قوي يعني. طب بقول لك ايه؟ طب بابا يا اصحابي ده ها؟ ده فضي. ده ايه؟ فضي. فضي؟ ايه اللون يعني؟ ده اللون الشفاف ده يعني؟ طيب فضي. العلبة من الجنب كده مكتوب عليها كلام، ومن ورا معمول المطبخ بتاعنا، بس ده مختلف يعني شويه عن بتاعنا، الالوان مختلفه وفي حاجات كده ايه مش زي اللي معانا يعني. ماشي، وريني كده في ايه كمان هنا. ده هنا حلل وبوتاجاز والفرن والحاجات الجميله دي. طب ايه رايك تيجي نفتح العلبه الجميله دي ونوري اصحابنا المطبخ الجميل بتاعنا؟ ماشي. طيب شاطره، يلا طلعيه كده بالراحه. ها، ايوه شطوره. ثانيه واحده كده، احنا طبعا خلاص هنشيل العلبه دي من هنا. ماشي، وبعدين الجزء ده ارفعي ده لفوق بس كده، مش عايزينه هنشيله. الله، ثانيه. استني كده. الله، ثانيه واحده. بصي ايه ده، ده قطعتين المطبخ ده صح؟ طيب تعالي كده نعدل دي كمان. بيركبوا جنب بعض كده. طبعا احنا هنقول ايه المطبخ ده عباره عن ايه بالتفصيل لسه، استني كده لما اشوف. دي غساله اطباق بيتحط. ايه ده، استني، ايه اللي جوه دي؟ شوفي ده ايه، ايه ده، دي فتاحه بتاعت بيبسي، بتاعت ازايز البيبسي صح. طيب نطلع الحاجات كلها هنا، حطها قدام المطبخ هنا. ماشي ماشي. وده ايه بقى؟ ده دي خزنة كده بيتحط فيها الحلل والحاجات، ده فيها اطباق وحاجات كتيرة، طلعيهم كده. طلعيهم عشان هنرصهم لسه. الله، ده فيها حاجات كتير، ده فيها حاجات نونو، أكل وأطباق وحاجات نونو كده، لسه هنرصهم دلوقتي. ماشي؟ الله. الله، ده فيه معالق. بالظبط. حلوة قوي. طب بس طلعيهم الأول يلا. بس طلعيهم كده. الله. ثواني كده نجيبهم. ماشي. الله، حلو قوي الحاجات دي، وتبقى كمان جوه. بس طبعا احنا هنطلعهم دلوقتي ونوريهم لاصحابنا بالتفصيل دلوقتي. بص يا صاحبي ده بيتعمل زي عيش. بصي خلاص احنا عملنا ده. ده عباره عن ايه بس قولي لي؟ دي ايه؟ زي ظرفه كده بيتحط فيها الاطباق والحلل وكده. طب ماشي، هنوريهم لسه ثانيه واحده. ماشي. ماشي. وبعدين شوفوا بقى اللي فوق دي حنفيه. الله، عشان نغسل فيها الحلل والحاجات. بصوا كده فيها ايه، استني، فيها ناحيتين، ناحيه بنغسل فيها وناحيه بننشف فيها. وشايفه الحاجات اللي فوق دي، استني، ما شافوش دي ايه لسه، دي بيتعلق فيها الحاجات. ثانيه، شفتوا الكبشه النونو دي بتتعلق هنا. ماشي، طبعا احنا لسه هنطلع الحاجات دي ونشوف. انا عايز بس اشوف البتاع اللي فوق دي الاول. ماشي. استني كده لما نطلع فوق كده بس. الله، هشوفها. ها، ممكن نبدل يعني. طيب بس انا عايزك تعديلي دي كده، ثواني، افتحي كده بقى وريني ايه فيها، ايه الخزنه اللي فوق دي. الله، ده فيها فناجين وحاجات كمان. هاتي هاتي هاتي، وفيها ازايز بيبسي. الله، وكولا، ازايز كولا كمان. يلا هاتي بقية الحاجات بسرعة. ها، يلا نزليهم تحت هنا، ده أصحابنا هيبقوا مبسوطين أوي من الحاجات دي. دي حاجات كلها صغيرة. الله، بس اعدلي دي كده عشان أصحابك يشوفوها. يلا. ها، يلا هاتي بقية الحاجات. الله، جميلة أوي. ثواني كده، ثواني. ها، على فكرة انت ايدك تحت مش باينة، دي بس اللي باينة هنا. يلا. الله، طلعي بسرعة عشان نوريهم بقية الحاجات. هو لسه المطبخ فيه لسه حاجات ولا ايه؟ طلعي دول، تعرفي تجيبيهم؟ ها. الله،
خلاص؟ خطة. ماشي اقفلي بقى ده كده. ده طبعا شايفين رسمة الرسمة اللي جوه دي اطباق برضو وحاجات تحت ازايز وكده، ممكن نعين فيها اكل برضو وكده يعني. ماشي اقفلي بقى الدرفة اللي فوق دي كده، اقفليها. ايوه شاطرة. ماشي ده بقى هنشوف ده كمان. ماشي احنا قلنا ده من تحت، دي غسالة اطباق. ماشي بيتحط فيها الايه الاطباق والحاجات اللي هتتغسل، اطباق والمعالق وكده. ماشي ماشي سيبيه مكانه، سيبيه مكانه. وده ده بوتاجاز. ماشي الزراير دي بنلفها وبن ايه ونشغل البوتاجاز بتاعنا وكده يعني. وطبعا في فوق هنا ايه حاجات متعلقه، صور لحاجات متعلقه. ماشي هوريهولك حاضر ثواني بس. وبعدين ده فرن مايكرويف الحقيقي. الله بيتفتح. اه جميل قوي، افتحيه كده شفتي جواه في ايه؟ جواه فرخه، جوه في فرخه جميله. والزرار بتاعه اهو لما نيجي نشغله كده، سامعين الصوت يشتغل اهو. ماشي وبعدين فوق خالص بقى في ايه؟ تعالي افتحي الدرفه اللي فوق دي كده. الله هي فاضيه طبعا، بس بيتعان بقى فيها ايه؟ عصاير وعسل وخضار وحاجات وحاجات جميله قوي. طيب بصي انا هقول لك على حاجه، انا عاوزك بقى ما تنقليش ده مكان ده، خليهم ثابتين كده عشان اصحابنا ما يتلخبطوش. ماشي يلا اقفلي ده كده. ده المطبخ ده تحفه، ولسه كمان ايه الحاجات الكتير قوي اللي احنا طلعناها تحت دي. حلو قوي. طب بقول لك ايه، تيجي بقى نرص الحاجات دي كده ونوريها لاصحابنا. ماشي. الله ايه اللي انت عملتيه ده؟ انت رصيتي الحاجه كلها، شكلها بقى جميل قوي. طب بقول لك ايه، تعالي كده نوريهم لاصحابنا حاجه حاجه كده. اول حاجه ايه ده ايه؟ دول ايه؟ شفتوا الفناجين دول؟ اه فناجين جميله، وريهم كده بتعمل فيها ايه؟ الطبق جميل. اه بس هاتي ايدك هنا شويه. حطي فنجان عليه. الله ده تحفه، حلو قوي. ده لونه كمان شكله صغير عشان المطبخ بتاعنا صغير. طب والفنجان ده بيتملى بايه؟ مش بيتملى بابريق الشاي ده؟ اه ماشي ده الغطا بتاعه. جميل قوي. حط طبعا يا اصحابي. يتفسخ ويتحط طبعا. هاتي كده دول معايا، ده معايا. يلا عبي لي كده الفنجان ده، اما اشوف هتعبيه بايه. شاي ده ولا ايه؟ ده شاي جميل. الله تحفه. طب يلا نرجعه مكانه، امسكي الفنجان كده. حطيه جنبه يلا. طيب ونوريهم بعد كده. الله ايه ده؟ ده في كولا وبيبسي وحاجات جميله. ازازة كولا اهي شايفها؟ حلو قوي. وده ايه؟ جميلة قوي، شبه الكان، جميلة قوي حلوة. دي بقى طبعا بنفتحها وبنصبها في الكوباية. ماشي استنى اعدي ليها كده. حاجات صغيرة وشكلها تحفة. وفي شايفة اللي قدام دول ايه؟ دي كوبايات عصير، حلو قوي. ودي بتاعت الكاتشب. شكلها تحفة. على البطاطس بس ولا على حاجات كتيرة؟ على البيض وعلى البطاطس. على البيض وعلى البطاطس وعلى البيتزا وعلى كل حاجة. طب شفتي ده ايه؟ ايه الطبق ده؟ ده في أكل ده ولا ايه؟ الله بص يا أصحابي دي. ده أكل ده، دي ايه؟ استني كده، هي دي عبارة عن ايه اللي انت ماسكاها دي؟ كيكة. كيكة؟ حلو قوي. وده ايه كمان؟ ده كب كيك؟ كب كيك. اه جميل قوي. حلو قوي. وشايفين يا اصحاب الاطباق الملونه دي؟ استنى كده وريهم الاطباق دي، امسكي كده وريها لهم. حلو قوي. وكمان يعني دول اربع اطباق لونين، فوشيا واخضر صح؟ اه وري لهم واحد اخضر. شكله حلو قوي يا اصحابي. وفي وده طبق مسطح شويه، وده طبق غويط شويه. وريهم الاطباق الغويطه دي. حلو قوي كمان. شفتي جميله. مين؟ طب تعالي بقى نوريهم بقيه الحاجات. عندنا كمان احنا الشوكه دي، شوكه جميله قوي. وكمان السكينه الجميله دي، وفتحت البيبسي اللي احنا قلنا عليها في الاول. استني كده، شايفه الحاجات دي؟ دول ايه؟ كبشه ومغرفه وسكينه. عارفه بيتحطوا فين دول؟ مكانهم فين؟ شيلهم كده وحطيهم مكانهم. بيتعلقوا هناك في المطبخ. الله. ده ليهم المكان بتاعهم.
بيتعلقوا هنا صح، شكلهم جميل قوي، المغرفه والكبشه وكمان السكينه الجميله دي، شكلهم حلو قوي. وده الحوض بتاعنا اللي بيغسل، طبعا احنا بنلف الحنفيه دي بتلف يمين وشمال كده صح. طيب تعالي بقى نجيب بقيه الحاجات. وده الطبق الجميل ده، ده ايه ده؟ برام كبير كده معمول فيه اكل، انا مش عارف الاكل ده ايه بس شكله جميل قوي وتحفه. كب كيك. كب كيك برضه ماشي. طب شفت الصينيه السيلفر الجميله دي؟ شكلها حلو قوي. بنقدم عليها الاكل. استنى هوريهم بيتحط اكل عليها ازاي. هتحطيه كده. وكمان يا اصحابي يشيلوها كده. ده جميله قوي. طب تيجي نشوف بقيه الحاجات. ماشي. ده عندنا حلل. استني، حله. شفتي الحله؟ وريهم الحله الجميله دي كده، امسكي كده. طبعا يا اصحابي مش فيها حاجه. استني كده. ده جميله قوي. حط الغطا بتاعها كده عليها. جميله. يلا رجعيها مكانها. طبعا احنا عندنا حلتين، اتنين جنب بعض. ماشي. استني كده. ماشي شيلي كده. بصي حلتين خلاص، هما الاثنين شافوهم خلاص، ودي الحله الثانيه. ما فيهاش حاجه. طب يلا رجعيها مكانها. وبعدين عشان نوريهم الاطباق السيلفر الجميله دي، ده طقم جميل على بعضه ده ولا ايه؟ حلو قوي. شفتي بقى في اطباق كبيره. طب بس انا اوريهم الاطباق الاول وبعد كده اوريهم الكاسات الجميله دي. كاسات ازاز دي ولا ايه؟ شفافه كده جميله. بصي الاطباق الكبيره دي وريها لهم. حلو قوي. جميل. اربعه. ماشي. والاطباق النونو دي كمان اربعه، وريها لهم. بصوا يا اصحابي الاطباق الصغيره دي جميل قوي برضو، لونها فضي، ده حلو قوي. يلا ورينا بقيه الحاجات بسرعه. استني كده. استني نعدل الكاس ده. بصي خلي بقى الحاجه دي مكانها، هنقولها وهي في مكانها. اصحابي ايه ده؟ ده لبن. علبه لبن ومرسومه عليها، شوفي البقره الجميله اللي مرسومه عليها، حلوه قوي. شوف الكاسات دي يا اصحابي، كاسات شفافه جميله. عندنا اربعه، لونهم ايه؟ ده اللون ده ايه؟ فوشيا شويه، وعندنا في لون بينك اهوت، ده كاس لوحده، وعندنا فناجين شفافه كمان، فنجانين اتنين، واحد اتنين، جمال قوي. وعندنا كمان حاجات، دي حلل صغيره ماشي، ودي ملاحات، ملاحه باينه ولا دي مش عارف دي ايه، وبرده في ملاحه صغيره اهي. وعندنا التوستر اللي بيعمل العيش الجميل. استني اهو ده التوستر، حلو قوي. طبعا بصي كده هوري اصحابنا العيش بيطلع من هنا، بنعمل دي لفوق كده وبيطلع العيش الجميل. حلو قوي اللعب بتاعتك دي، والمطبخ ده جميل قوي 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 قوي. تفتكر هيعجب اصحابنا بالحاجات الكتيره دي؟ طب ايه رايك احنا بقى بعدين هنبقى نجيب العرايس بتاعتنا النونو وناكلها الاكل الجميل ده، ونقدم لها الاكل في الحاجات الجميله دي. ماشي. طيب دلوقتي اصحابنا عجبهم المطبخ ده وعايزين يعرفوا الالوان بتاعته ايه. اللون ده ايه؟ ايه؟ فوشيا. فوشيا شاطره. وده ايه؟ فوشيا. لا ده روز. ده روز وده فوشيا وده ابيض. ده فوشيا. الايد بتاعته لونها فوشيا. طبعا هو المطبخ ثلاث الوان. كمان. انت عايزه تشيلي لهم السله توريها لهم لونها اسود من جوه. طيب دلوقتي هنقول ايه لاصحابنا؟ دي؟ ايه؟ بتتشال. مش تهيألي. لا مش بتتشال. ماشي. طيب دلوقتي هنقول ايه لاصحابنا بقى؟ ها؟ علي صوتك. اشتركوا معانا في القناه ونصوا شكرونا في التعليقات. ايه اكتر حاجة عجبتكم النهاردة؟ دي ولا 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 دي كل حاجة ولا دي ولا دي. انت ايه عجبك؟ عجبك ايه النهاردة؟ دي ايه؟ الفتحة بتاعت البيبسي دي. طيب يعني هنقول لاصحابنا يشتركوا معانا. دي كمان الاكل ده كله. طب هنقول لاصحابنا يشتركوا معانا في القناة، وكمان يكتبوا لنا في التعليقات اذا كان المطبخ الجميل ده عجبهم ولا لا، ويقولوا لنا الحاجات الجميله كتير قوي دي عجبتهم ولا لا. ماشي. عجبتني قوي الكاسات الشفافه دي، تحفه حلوه قوي. وكمان ما ينسوش يشوفوا فيديوهاتنا اللي فاتت صح كده. هيشوفوها ولا هينسهم؟ هيشوفوها. هيشوفوها يا بابا. نعم. انسى يوم اصحابنا. اصحابنا مين؟
بيكتبولنا في التعليقات. اصحابنا اللي بيكتبولنا في التعليقات اقول اساميهم؟ ماشي حاضر. انت عارفة مين كتب لنا تعليقات جميلة؟ زياد وجودي ولوسيندا محمد وادهم عامر وحنان حسن وميدو ومحمد مصطفى واسماء وعمرو عبد السلام ويوسف مصطفى ومروة عباس وعلي عطية واحمد عودة ومريم محمد واحمد الجوكر ولوجين ممدوح ونسمة احمد وادهم فتحي وحسن ابو علي ومحمود عشري ومنال عبد السميع وبوسي محمد وتيسير غزالة وميرال احمد محسن ومحمود عماد وجيلان علي وعمار ورنا سليمان ومديحة حمدي وفاروق محمد وسجا احمد ولامار مصطفى واختها جودي وعمار مانو واحمد نادر وكريم عبد الله وعلي كمال واخوه عمر ومريم وفرح محمد فاروق ومالك ابو الدردار وحنين احمد وكمان احمد ايهاب وعمر معتز واخته مريم واسماء ويوسف وحور مجدي ومحمد واخته دنيا. وفي كمان اصحابنا كمان في ناس كتيره قوي وكتبوا لنا تعليقات جميله قوي. عارفه زي مين؟ زي بسنت زيدان وام اسامه واياد منصور وسمسمه حمدي وعصام خيري وعاصم منصور ودينا صبري واسماء يوسف وعمر احمد وفدوى وسفيان هاني وعبده وسلمى عمر وايمي محمد وسما وصفا ووائل سعيد واسراء ونور محمد عبد الله ومي محمد وريناد محسن وميزو وسلمى وناس كمان في هبه سمير ورؤية عثمان وخالد عجيز ونعيم وسراج درويش وهدى ماضي وداليا كفراوي. اصحابنا دول اللي كتبوا لنا تعليقات جميله قوي. وكل بقى الفيديوهات الجايه طبعا احنا مش بنقول الاسامي في كل فيديو، بس طبعا في فيديوهات هنبقى نقول فيها اسامي اصحابنا الجداد. ودلوقتي هنقول ايه لاصحابنا؟ باي يا اصحابي. باي. مش ده وينش؟ وينش اللي بيشيل الحاجات ده. اه جميل قوي. ايه ده وفادي قاعد ايه اللي قعده في العربيه ورا ده؟ شوف قاعد فين. طب بص الونش ده اوريكي بيشتغل ازاي عشان اصحابنا يعرفوا. وريني. ها وريني كده. الله ايه ده. طب ايه انا مش فاهم بيشتغل ازاي ده؟ جميل قوي. بصي يحط هي الايد دي، الايد دي اللي هنا دي بترفعه وتنزله لتحت كده ماشي، والايد الثانيه دي اه بتفرد الدراع ده وتعمله تاني. اعملي كده تاني كده، اعملي الدراع اللي معاكي ده. لا بصي هي مرفوعه اهي. ها وريه. اه يعني ده دي كده بتطلعه كله وتنزله، انما ده بتفرد الدراع ده بس كده، ودي تفتح المعلقه بتاعته كده وتقفلها وتخليه يتني كده زي ايه؟ زي ايدينا لما بنعمل كده صح؟ طب ايه اللي قاعد فادي في العربيه ده ورا كده؟ بس ايه العربيه الجميله دي؟ العربيه دي احنا جبناها قبل كده صح؟ جبناها في فيديو قبل كده كانت جميله قوي وكانت عجبت اصحابنا. بس الونش ده اللي جديد. فادي جايب الونش والعربيه دولت.